Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم مزنيتين، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوف واحد لا فيديو غادي نطرقوا ان شاء الله لي زيكسبريسيون فرونسيز كورونت بور بارلي كوم ان فرونسي. غادي نشوفوا بعض التعابير الفرنسيه اللي تستعمل بزاف باش نتكلموا ان شاء الله بحال الفرنسيه. الا كنت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك، حتى القناه ديال عماد زنيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. كنت ديجا ابوني تنقول لك مرحبا بك ان اوتر فوا. ما تنساش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. ان شاء الله غادي نشوفوا اليوم بعض الجمل ولا بعض التعابير اللي تستعمل بزاف في اللغه الفرنسيه وهي ما تنترجموهاش حرفيا، هي بحال كيف تنقولوا بحال شي امثله. فهمتوني ولا فهمتوش؟ بحال شي امثله، بحال شي مقولات خصنا نكونوا عارفينهم حتى نسمعوهم وما تجي باش تترجمهم تلقى بان لا ترجمتهم ما تعطوك حتى شي معنى، ولكن هما راه عندهم معاني. فهمتوني ولا فهمتوش؟ بحال فاش نقول لك طلع لي الدم، طلع المهم هادشي نورمالمون ما تنكتبوش حنايا، ولكن هو هادشي تيتقال. فهمتي؟ ولكن فاش تيتقال حتى هما عندهم كيلكو شوز ولا كيلكو زيكسبريسيون اللي تيتقالوا حتى حنا خصنا نورمالمون نوليو نعرفهم باش تلا مشيتي وتحطيتي في دي سيتياسيون مع لي فرونسي خصك تكون عارفهم باش الا سمعتيهم تقالوا تكون عندك واحد الكونيسونس او موان عليهم. غادي نبداو على بركه الله. اول اكسبريسيون اختاريت لكم لا موتارد مو مونت او ني. لا موتارد مو مونت او ني. لا موتارد مو مونت او ني. هاد ليكسبريسيون راه ميمكنش نترجمو لا موتارد نقولها بوحدها مو مونت او ني. بحال تنقول لك الموتارد طلع لي النيفي، ما يمكنش نترجمها فما عندها حتى شي معنى. ولكن شنو المعنى ديالها؟ شنو تتعني هادي لا موتارد مو مونت او ني؟ تتعني جو كومونس ا مو فاشي. جو كومونس ا مو فاشي هي بدات يطلع لي الدم ولا بدات يطلع لي الزعف. فهمتوا؟ بدات اغضب. لا موتارد مو مونت او ني، بدات اغضب ولا لم اعد اتحمل. فهمتوا ولا فهمتوش؟ غادي ندوزو لدوزيام اكسبريسيون pousser comme un champignon. Pousser comme un champignon. المعنى ديالها هي grandir très vite et facilement. Pousser comme un champignon هي grandir. Pousser comme un champignon هي grandir plus vite et facilement. زعما تيكبر دغيا. مثلا تنقولوا على شي دري صغير مثلا تنقولوا pousser comme un champignon هي زعما راه تيكبر بالزربه وبكل بساطه. فهمتوني ولا فهمتوش؟ حيت لي شامبينيون تيكبروا دغيا. فهمتوا هادشي علاش تيقولوه؟ غادي ندوزو للتخوازيام اكسبريسيون مثلا grand comme une asperge. grand comme une asperge. عقلوا على هذه تستعمل بزاف. grand comme une asperge تعني être très grand. être très grand هي شي حاجه كبيره تنقولوا grand comme une asperge. فهمتوني ولا فهمتوش؟ grand comme une asperge شي حاجه كبيره. غادي ندوزو للكاتريام اكسبريسيون لي كاروت سون كويت. لي كاروت سون كويت عقلوا عليها حتى هي تستعمل بزاف. لي كاروت سون كويت هنا المعنى ديالها تنقولوا بحال تنقولوا تو ايفيني. تو ايفيني ولا تنقولوا لا فان ابروش بحال النهايه قربات. النهايه ديال شي حاجه قربات تتقول له لي كاروت سون كويت بحال النهايه زعما قربات ما بقى قد بحال تنقولوا بالدارجه ما بقى قد ما فات. فهمتوني؟ هذه هي عقلوا على هذاكم الساعه هي لي كاروت sans cuite. هنا avoir la main verte. avoir la main verte ما نترجموش بيان سور حرفيا بحال تنقولوا عنده اليدين خضراء، ولكن ما غاديش نترجموها حرفيا. تتعني المعنى ديالها هي savoir entretenir les plantes. savoir entretenir les plantes هي شي واحد تيعرف يعتني مزيان بالربيع ولا بالحدائق وداك الشيء بالنباتات. فهمتوا؟ افواغ لا مان فير هي شي واحد عنده يديه زوينه بحال في النباتات، يعرف يزرع، يعرف يقابل النباتات وداكشي. غادي ندوزو ديغولي لو طابي روج. ديغولي لو طابي روج. ديغولي لو طابي روج فاش ديغولي لو طابي روج شنو تتعني؟ هي accueillir chaleureusement. accueillir chaleureusement هي تستقبل بحراره شي واحد. تتبغي تقول له بحال فاش بالدارجه تنقولوا نفرشوا كون حسابنا غادي تجيك وفرشنا لك الزرابي. فهمتي؟ كون حسابنا غادي تجيك وفرشنا لك الزرابي. حتى هما كذلك تفاوت ما يقول لك ديغولي لو طابي روج. فهمتي؟ ديغولي لو طابي روج زعما accueillir chaleureusement زعما حتى حنا كون فرشنا لك الزرابي الحمرين بيان سور. غير جون. غير جون بحال تنقولوا الضحكه الصفراء. الضحكه الصفراء هذه باينه نورمالمون هي سو فورسي اغير بحال شي واحد غير تيبزز على راسو يضحك. فهمتوا؟ تيضحك معاك بيان سور الضحكه الصفراء غير حيت بحال تيبزز على راسو انه يضحك معاك. فهمتوا ولا فهمتوش؟ عقلوا حتى هي عليها تنقولوا غير جون هي سو فورسي اغير. غادي ندوزو دوني
donner le feu vert à quelqu'un. Donner le feu vert à quelqu'un. هذه معروفة هذه normalement. Donner le feu vert à quelqu'un. هي normalement autoriser quelqu'un à faire quelque chose. بحال تتقول لك تتعطي الضوء الأخضر لشي واحد، هي تتعطيه لوتوريزاسيون، تتعطيه الموافقة، ولا بحال تتعطيه بحال تتعطيه الموافقة نورمالمون لوتوريزاسيون ولا التصريح باش يدير شي حاجة. دوني لو فو فيغ ا كيلكان هي نورمالمون اوتوريزي كيلكان ا فير كيلكو شوز. غادي نكملو être dans le rouge. être dans le rouge عقلوا عليها حتى هادي. être dans le rouge هي avoir des difficultés financières. avoir des difficultés financières هي نورمالمون شي واحد عنده أزمة مالية ولا عنده صعوبات مالية تنقولوا être dans le rouge. être dans le rouge زعما تتقول مثلا محمد être dans le rouge زعما راه نورمالمون محمد عنده أزمة مالية، واش فهمتوا، ولا عنده صعوبات مالية. هنا كاين voir rouge. voir rouge. voir rouge هي être en colère. être en colère هي شي واحد تيكون معصب. voir rouge يبان له كلشي أحمر. فهمتوني ولا فهمتوش؟ فوا روج يبغيو زعما تيعنيو بها كلشي احمر، حنا تنقولوا تيبان كلشي كحل. فهمتوا؟ هما عندهم في الثقافه ديالهم تنقولوا فوا روج تيبان له كلشي احمر. الوغ عنده اتر اون كولير، عقلوا ليها زعما شي واحد تيكون غضبان، شي واحد تيكون مقلق، شي واحد تيكون كاين. غادي نكملوا الدراري. avoir une peur bleue. avoir une peur bleue هي avoir une très grande peur. هي avoir une peur bleue هي avoir une très grande peur. هي شي واحد عنده الخوف بزاف، عنده الخوف بزاف تنقولوا avoir une peur bleue. وما هادشي في الثقافه ديالهم. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الثقافه ديالهم تيربطوا الخوف بزاف باللون الازرق. الوغ تيقولوا avoir une peur bleue. غادي نكملوا voir la vie en rose. هذيك تقريبا كلشي تيكون عارفها. voir la vie en rose هي نورمالمون المعنى ديالها être optimisme. être optimiste. être optimiste يعني كن متفائل، تكون متفائل، تتبان لك الحياة كلها زوينة، كلها حوايج زوينين، كلها مستقبل، تتفائل بالمستقبل، تتفائل بأي حاجة. فهمتوا؟ كاين ابخي travailler au noir. travailler au noir. travailler au noir شو تنقول لك راه خدام في النوار، خدام في النوار. خدام في النوار هي travailler au noir. شنو تعني travailler au noir؟ تنقولوا travailler sans payer de taxes sans être déclaré. حنا نورمالمون تنقولوا هي sans déclarer، ما مديكلارينش به، تنقولوا هاد الشركه راه مخدمين غير بالنوار. فهمتوا؟ تنقولوا travailler au noir alors sans déclarer. واش فهمتوا؟ sans être déclaré مثلا لي جون ولا لي زومبلويور ولا لي فونكسيون نورمالمون فونكسيونير تيكونوا خدامين ليغال. الوغ لي زومبلويور تنقولوا travailler au noir هي sans déclarer et sans payer les taxes، ما تيخلصوش الضرائب بيان سور. غادي ندوزو broyer du noir. broyer du noir هي penser à des choses négatives. penser à des choses négatives. broyer du noir هي تتفكر في الحوايج السلبيين. فهمتوني؟ تتفكر في الحوايج السلبيين تنقولوا penser à des choses négatives. فهمتوا؟ penser à des choses négatives هي broyer du noir. عقلوا عليها عطيكم السر. غادي نشوفوا اخر وحده en faire tout un fromage. en faire tout un fromage هذه هي تستعمل بزاف. en faire tout un fromage هي تنقولوا مثلا تنقولوا تتكبر الموضوع، شي حاجه تتكبرها. بحال تنقولوا grossir مثلا باللغه الفرنسيه grossir à l'extrême de difficulté. en faire tout un fromage هي grossir à l'extrême une difficulté. بحال تردوا داك الشيء هذاك تنكبروا الموضوع، تنكبروا تتولي بحال صعوبات، بحال شي حاجه ما عندهاش الحل. فهمتوا؟ بحال تنقولوا faire toute une histoire pour pas grand chose. بحال تنديروا حكايه ولا قصه على شي حاجه ما كبيراش بزاف. فهمتوا؟ faire toute une histoire pour pas grand chose بحال تنكبروا الموضوع، تنعطيو الحجم اكثر من الحجم، تنعطيو الحاجه اكثر من القيمه ديالها ولا اكثر من الحجم ديالها. الوغ تنقولوا en faire tout un fromage. شويه تكون تتناقش معاه وتبدا يكبر لك في الموضوع تتقول له en faire tout un fromage. فهمتوني ولا فهمتوش؟ عقلوا على دي زيكسبريسيون حيت مهمين بزاف. هادو ce sont des expressions françaises courantes pour parler comme un français. في لا كولتور فرونسيز ولا في نورمالمون زعما في الثقافه الفرنسيه ولا في لينغويستيك. خصك ضروري تكون عارف هاد لي زيكسبريسيون هادو. فهمتوني ولا فهمتوش؟ باش فاش
مثلا فاش مثلا تسمعهم، ولا في لي سيتياسيون تاع كومونيكاسيون مختلفين فاش تسمعهم تكون عندك واحد ردة الفعل، تعرف شنو تيتقال، ما تبقاش تقول له كوا ما فهمتيش، ولا مثلا ولا تبدا تقول له شنو قلتي لي ولا ما نعرف شنو. الوغ خصك تكون عندك واحد الدرايه بهم، فهمتوا؟ تنحاول نبارطاجي معكم الماكسيموم بوسيبل ديال لي زانفورماسيون اللي يقدروا يفيدكم في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. ما تبخلوش عليا بلي كومونتير، ما تبخلوش عليا بلي بارطاج مع لي جون في لي جروب فيسبوك، في واتساب، هكا ان شاء الله باش كلشي يحاول يستافد. اي سيرتو لي جون اللي تيكونوا ضيور مثلا، تيكونوا في على برا ولا في لي بيي فرانكوفون وتيسمعوا هاد لي زيكسبرسيون هادو ما تيفهموهمش، حتى تيكون متعلم غير جمل عاديين. اما هادو نورمالمون هادو خصك تعرفهم ضروري باش ما يبقاش بحال يدورها بنادم عليك وانت ما فاهم والو. الوغ سي ميو انك تكون عارف هاد لي زيكسبرسيون حيت مهمين بزاف بزاف بزاف. كان معكم احمد زنيتي، على امل اللقاء بكم في فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.